هذا دعاء خاص عن المرحوم عفيف محمد ضعيف من قرية عارة رحمه الله واسكنه فسيح جناته. اللهم اغفر له وارحمه وعافيه واعف عنه واكرم نزله ووسع مدخله وارسله بالماء والثلج والبرد ونقه من الذنوب والخطايا كما ينقى الثوب الابيض من التنس. اللهم جازيه بالحسنات احسانه والسيئات عفوا وغفرانه. اللهم اجعل نفسنا فزت في حسناته اجعل نفسنا فتجاوز الله عن نسائه. اللهم تقبل منه القليل وتجاوز عن التقصير. اللهم افتح باب السماء لروحه وباب رحمتك وباب جنتك اجمعين برحمتك يا ارحم الراحمين. اللهم اجعل قبره منطة من رياض الجنة ولا تجعله حفرة من حفر النار. اللهم مد له في قبره مد بصره. اللهم انزل على قبره الضياء والنور والفسحة والسرور. اللهم قلهم ضيق البحود والقبور مراتع الدور إلى جناتك جنات الخلود في سكر المخطود وطلح المنضود وظل المندود وماء المسكود. بسم الله الله أكبر. بسم الله الله أكبر. بسم الله الله أكبر. وظل المندود وماء المسكود وفاكهة كثيرة لا مقطوعة ولا ممنوعة وفرش مرفوعة مع الذين أنعمت عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصل اللهم وسلم وبارك وأنعم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.